أخبار علوم. السلام عليكم أصدقاء جنى، إيش أخباركم؟ إيش علومكم؟ إن شاء الله كلكم بخير. اليوم يوم جمعة. عادة الإجازة في بريطانيا سبت وأحد، بس اليوم اسمه بانك هوليداي، معناته إجازة. ياي. فعندنا يوم زايد على إجازة الويكند، فاليوم حطته في مخي يوم استراحة. ما أبغى أسوي أي شيء مجنون اليوم، بس أبى أرتاح، أبى أجلس برا. الجو مرة رهيب، درجة الحرارة 25، فالجو جدا ممتع برا. طبعا أنا بستمتع بدي البلكونة قبل ما أرجع شقتي، وعندنا دي الكنبة اللي تقدر تتحول سرير وننسرح عليها. حنسرح شوية أقرأ هذا الكتاب. الصراحة كان أسبوع مرة طويل، كنت مرة مشغولة في الشغل، بالذات إنه اليوم إجازة. يعني حلوة الإجازة، بس معناته إنه لازم تشتغلوا أكتر في الأيام التانية عشان تخلصوا كل شغلكم قبل الإجازة. وعشان بدأت أنزل لكم فيديوهات جديدة كل شوية، الشغل زاد علي، فعشان كذا لا تنسوا تحطولي لايك، سووا سبسكرايب لو عجبكم، عشان ما حتعب التعب ده كله لو ما حد اتفرج الفيديوز. الصراحة إنه الساعة 4 صحيت اليوم الساعة 12 أظن، نمت حوالي 10 ساعات ممكن أكتر. أظن صحيت الساعة 1 الصراحة. الساعة 4 معناته إنه باقي 4 ساعات ونص على الفطور، يعني الحمد لله الوقت بيعدي بسرعة. وبس دحين حكمل كتابي. اوكي، عشان عارفة انكم حتسألوني، خلينا نتكلم عن ذا الكتاب. هذا الكتاب اسمه Atomic Habits، واحد اسمه جيمس كلير كتبه، وانباعت مليون نسخة منه. سيبوكم من شعري اليوم. لازم كل يوم أقول لكم دي الكلمة. كان قصير وبدأ يطول، فبس بخليه يسوي اللي يبغاه. مو كتير أحب أقرأ الكتب اللي هي بس قصص مؤلفة. كتبي المفضلة اللي هي المفيدة، اللي أقدر أتعلم شيء منها، فقلت خليني أشرح لكم إيش أتعلمت من ذا الكتاب. لسه ما خلصته، باقي لي قد كده، بس كده تعلمت أشياء كثيرة منه. كلمة habits بالإنجليزي معناتها عادات، فالمؤلف بيحاول يعلمنا كيف تكونوا عادات إيجابية وتخلصوا من العادات السلبية. أول شيء وأهم شيء البيئة، الانفايرمنت، الجو اللي حولانكم. لو أنتوا عايشين في جو سلبي وكئيب، صعب انكم تكونوا عادات ايجابيه. مو كفايه انكم بس تكونوا اقوياء وتخسروا كل الاشياء اللي بتصير حولانكم وتحاولوا تسووا الشيء الصح دائما، عشان مع مرور الوقت طبع الانسان معناته انكم حتفشلوا. لو ما فشلتوا بعد اسبوع حتفشلوا بعد شهر. فالفكره انكم تغيروا البيئه اللي حولانكم عشان يمديكم تستمروا بعاده جديده اللي انتم تبغوها، اللي هي ايجابيه بالنسبه لكم. خلينا نقول مثال، لو الواحد يبغى ينحف ويسوي دايت، لو في مطبخه مليان جنك فود وبسكوت وحلويات وكل شيء، لو هذه الأكلات قدامه كل يوم مستحيل الإنسان ما ياكلها. يعني بالنسبة لي ممكن أول يوم أفكر قررت بغير حياتي، ممكن اليوم الثاني نفس الشيء والثالث نفس الشيء، بس بعدها خلاص الواحد ما يقدر كل يوم يمنع نفسه من الأشياء اللي قدامه. بس لو حاولتوا انه تشيلوا كل دي الاشياء، وقت ما تيجوا تبي تطبخوا او وقت ما تجوعوا ما حتلاقوا الجنك فود، فما حتاكلوه. بس الفكره بسيطه. فمثلا لو لقيتوا نفسكم تبي تحاولوا تذاكروا ولا بتشتغلوا، لو حاسين بتضيعوا وقتكم على جوالكم اللي هو اكثر سبب تضييع وقت، سيبوا جوالكم في غرفه تانية. بس عشان تكونوا عادات ايجابيه لازم الانسان يكون واعي بكل الاشياء اللي بيسويها في اليوم. المخ دائما بيتعلم ويدرب نفسه، يعني الشيء لو بنعيده كل يوم حيصير اوتوماتيك. عشان بنعيده كل يوم المخ ما يحتاج يفكر فيه كتير. مثلا نصحى في الصبح نتسوق، ما حأقعد أفكر كتير أوكي دحين لازم أمسك الفرشة وأمسك المعجون وأحط المعجون في فرشة خاصة. هذا كل الأشياء بتصير بدون ما أنتوا تركزوا. فلو عندكم عادات سلبية ممكن حتى ما بتلاحظوها، فلو أنتم ما أنتم مستوعبين إيش بتسووا كل يوم، كيف تقدروا تغيروا في يومكم وتقدروا تغيروا في العادات. أول شيء، أول خطوة إنكم تاخدوا أسبوع كامل اكتبوا كل شيء اللي سويتوه. مثلا لو لاحظتوا إنه كل ما تدخلوا المطبخ لازم تاكلوا شيء، اكتبوها. لو لاحظتوا انه كل ما تجلسوا على كنبتكم تتفرجوا 4 ساعات من نتفليكس، اكتبوها. ممكن اول ما صحيتوا من النوم مسكتوا جوالكم ولعبتوا بيه لمدة ساعة وما قمتوا من السرير تماما. لما تستوعبوا انكم بتسووا ده الشيء
اللي هو عادة ما تفكروا فيه وما تركزوا فيه، ديك الساعة يمديكم تغيروا في يومكم. فمثلا في آخر مثال أقدر أحط جوالي بعيد مني، ديك الساعة لما أصحى في الصبح لازم أقوم، حتى لو بشوف جوالي لازم أقوم، أو أول ما أقوم ححس نفسي إني أبغى أقوم أسوي شيء. وآخر شيء بشرح لكم هو إنه كيف تضيفوا شيء جديد في يومكم. يعني مثلا لو تبدأوا تسووا رياضة كل يوم، لازم تقول لنفسكم الساعة كم بالضبط حتصير وبعد ولا قبل إيش. مثلا جيت أنا أبغى أحاول أمشي كل يوم قبل الفطور، فما أقدر بس أقول والله حمشي قبل الفطور، لازم أحدد الساعة 6:30 حلبس الجزمة وحخرج. كل ما تحددوا الوقت بالضبط كل ما حتفتكروا في وقتها إيش كنتوا تبوا تسووا. عشان دائما الإنسان لما بيفكر إيش بيحسن في حياته ممكن يقول والله أبغى أسوي رياضة ولا أبغى أحوش فلوس. لو بس فكرتوا في ذا الشيء كده يعني بدون ما تسووا خطة ولا أي شيء ما عمره حيصير. بس هذه الأشياء اللي لين دحين تعلمتها من ذا الكتاب. لو تبغوني أضيف على ذا المقطع لما أخلص الكتاب قولوا لي في الكومنت. أحب لما أنا استفيد أساعد الناس التانيين يستفيدوا كمان. لو حسيتوا نفسكم استفدتوا من ذا المقطع قولوا لي في الكومنتس عشان أعرف، ولو ما استفدتوا برضو قولوا لي، ترى ما أزعل. أهم شيء إني أعرف إيش رأيكم. نور بتسوي لي سمبوسك ناخده معاي لما أرجع البيت. خلينا نتفرج كيف تسوي. كمان اليوم حنفطر إن شاء الله رز بخاري، هذا الدجاج، هذا المفروم، هذه عجينة السمبوسك. ايش هذا الشيء اللي فيه الدوائر؟ جود اشتريته اكيد. هذا حق عيش. حق العيش. ايوه سمود الاول. اليوم انا اسوي سمبوسك بخاري. اوكي هذه سفرتنا. بنفطر رز بخاري، فول، شوربة، سمبوسك، تمر، عيش. خالتي طلبتنا كلنا نرسل صورة سفرتنا واحنا جالسين نفطر، عشان طبعا كل واحد متفرق في وقت رمضان، فشوية بالغنا في السفرة عشان نبين نفسنا انه بنفطر شيء رهيب. شفتونا احنا دائما بنفطر في التماسي قدام التلفزيون، بس دي المرة حطيناها على السفرة وزيناها وكل شيء. شوفوا هذه دقيقة. اسكتي بصور. شوفوا دي الملاحة كهربائية، بس سووا كده وتديكم الملح. هذه من مشتريات جود عشان تحب تشتري الاشياء اللي زي كده. حتى في الفلفل هنا شوفوا. اول مرة اعرف ان في اختراع زي كده اصلا. هاي اوكي دحين راجعين البيت. جود حتوصلني بسيارتها، بس عشان السيارة دي تمشي بالكهرباء ما شحناها فوقفنا هنا في الشارع ولقينا شاحن. ما عمري استخدمت الشاحن فخلينا نحاول مع بعض. أظن ضغطت الشيء الغلط. اوكي كان المفروض اضغط ده الشيء. Select charging type. What's your charging type? Last one on the left. This one? اوكي دحين اخذ ده واحطه. How do I open this? Oh اوكي بعدين افك ده الشيء، بعدين احط back up a bit. لازم ترجع شوية. اوكي تقريبا زي كأنه كوبس كبير. اوكي بدأنا نشحن. ياي أول مرة أشحن سيارة بالكهرباء. اوكي شحنا دحين لما نقفله. اوكي دحين نشيل الشاحن.
اوكي رجعنا البيت. خليني اجاوب سؤال كثير منكم بتسألوني هو، معلش ترى ماني حاطة ولا قطرة ميك اب دحين، سوري لو في صوت هوا بس حبيت اجلس برا. فخلينا نتكلم شوية. كثير منكم بتسألوني جنى ليش عايشة لوحدك في لندن؟ أختك عايشة لوحدها، أخوانك عايشين لوحدهم. أول شيء أخواني أكبر مني بكثير، الاثنين متجوزين، كل واحد عايش في بيته مع أسرته. أختي عايشة في شقة أهلي وأنا كنت عايشة فيها معاها، وقررت اشتري شقة في لندن. طبعا حصور لكم الشقة بس بستنى كم شيء طلبته. صح في ثقافة السعوديين والعرب إنه الأولاد يقعدوا في بيت أهلهم إلين ما يتزوجوا ويخرجوا، يعني العادة إني أقعد في بيت أهلي إلين ما أتزوج، بعدين ديك الساعة أروح بيت زوجي. زي ما تعرفوا أنا عشت تقريبا طول حياتي في بريطانيا، ما حكون 100% زي كل الناس اللي تربوا وعاشوا في السعودية طول حياتهم. وبالنسبة لي كان مرة شيء مهم إني أكون معتمدة على نفسي، وعندي شقتي اللي تكون بس حقتي اللي أنا عايشة فيها، وأقدر أختار كل شيء جوة الشقة من الفرش لألوان الجدار. طبعا بشتغل وبيجيني راتب وبدفع كل فواتيري بنفسي. طبعا أنا لسه سعودية فأهلي دائما يحبوا يساعدوني وما حقول لهم لا، يعني طبعا لسه من جواتي بنت مدلعة. وكمان بالنسبة لي دي الشقة انفستمنت، يعني قيمتها حيزيد مع مرور الوقت إن شاء الله، فأحب أفكر في دي الأشياء كمان. وكمان السبب الأخير وتقريبا أكبر سبب إنه عملي وشغلي مكتبي قريب من هنا. طبعا دحين ما فرقت عشان إني بشتغل في البيت، بس في الأيام العادية يمديني أمشي للشغل في حوالي 25 دقيقة، أو أركب باص أوصل في 10 دقائق. وهذا الشيء بالنسبة لي جدا مهم. لما الواحد يشتغل من الساعة 9:30 للساعة 6، بس في نفس الوقت يحتاج يركب قطار ساعة عشان يوصل وساعة عشان يرجع، اليوم كله ضاع في الشغل. بالنسبة لي ده الشيء مرة جاب لي الكآبة، حسيت إني ما بسوي شيء في يومي غير إني بشتغل وبروح شغل وبرجع، وما حسيت بستمتع بحياتي. أكيد الواحد لما يكبر ويتزوج ويجيب أطفال حيبغى يعيش بعيد من المدينة عشان يعيش في بيت ويعيش جنب مدارس. وفي دي الفترة لما حاسة نفسي لسه صغيرة وبستمتع بلندن وبستمتع بالمعيشة فيها، يعني أنا من النوع اللي دائما أفكر في المستقبل ودائما أخطط. فلما قررت أشتري دي الشقة قررت إني لازم أتخذ قرار يسعدني دحين في دي اللحظة، حتى لو كان يمديني ممكن أحوش فلوس زيادة لو قعدت في بيت أهلي. الواحد ما يقدر دائما بس يفكر في المستقبل، لازم يكون عنده تواضع، بالانس. عارف إنه ده شيء غريب بالنسبة لكم وكثير منكم عشان ثقافتنا ما هي زي كده، وصدقوني أهلي لين دحين ما هم فاهمين الأسباب كلها، بس هذه أسبابي، ما أقدر أقول أكتر من كده. يعني أكيد دحين وأنتوا بتتفرجوا ممكن تتفقوا معايا ولا ممكن ما تتفقوا معايا، فقولوا لي في الكومنتس بالنسبة لكم هل شيء مهم إنه يكون عندكم سبيس لوحدكم، أو هل أهم بالنسبة لكم إنه تكونوا قريبين من أهلكم عايشين معاهم وكده. طبعا بس عشان عايشة لوحدي مو معناته إنه ماني قريبة من أهلي. فبس وصلنا لنهاية الفيديو، لو عجبكم لا تنسوا تحطوا لايك. والله حاسة إنه أول مرة أرجع للفلوجز واستمر بدي الطريقة، فمرة متحمسة إني أكمل، والهدف اللي حطته إني أوصل لنهاية السنة لنهاية ديسمبر بنزل على الأقل فيديو واحد كل أسبوع. خلينا نشوف لو نقدر نسويها. أشوفكم على خير.